Walaikum salam. How are you? Good. سأعوذ بال زكي زكريا. سأعوذ بالله بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين صراط اهدنا الذين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Recite سورة الإخلاص. رزقا وإقرا إن قل هو الله هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. كفوا أحد. كفوا أحد. سورة الكوثر. والكوثر إنا أعطينا إنا أعطيناك الكوثر فصل لي فصل لربك وانحر إن إن شانئك هو الأبتر. أبتر. Recite سورة العصر. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالحق وتواصوا بالحق وتواصوا وتواصوا بالصبر بالصبر. والعصر والعصر إن إن الإنسان الإنسان لفي خسر لفي خسر إلا الذين آمنوا آمنوا وعملوا الصالحات وعملوا الصالحات وتواصوا وتواصوا بالحق بالحق وتواصوا وتواصوا بالصبر. بالصبر. Now recite سورة العصر والعصر. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Very good. Okay, now recite سورة النصر. Say سورة النصر. سورة النصر إذا جاء إذا جاء نصر الله نصر الله والفتح والفتح ورأيت الناس ورأيت الناس ورأيت الناس رأيت الناس يدخلون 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 في دين الله في دين الله أفواجا أفواجا فسبح وسبح بحمد بحمد ربك ربك واستغفر
واستغفر إنه إنه كان كان توابا. توابا. إذا جاء إذا جاء نصر الله نصر الله والفتح والفتح ورأيت الناس ورأيت الناس يدخلون يدخلون في دين الله في دين الله أفواجا. أفواجا. فسبح صبح بحمد بحمد ربك ربك واستغفر واستغفر إنه إنه كان كان توابا. توابا. Tell me dua for sleeping اللهم باسمك أموت وأحيا. and dua for waking up. بسم الله. الحمد لله الذي الحمد لله الذي أحيانا أحيانا بعدما بعدما أماتنا أماتنا وإليه النشور. وإليه النشور. Now read it. الحمد الحمد لله الذي لله الذي أحيانا لله الذي لله الذي أحيانا. أحيانا After بعدما أماتنا وإليه النشور. dua for eating بسم الله وعلى بركة الله. during the meal. بسم الله أول هو آخر. Dua for after eating. الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين. Dua for drinking milk. Drinking milk. Allahumma اللهم barik lana بارك لنا fihi فيه wazidna وزدنا minhu. منه. Allahumma اللهم barik lana بارك لنا fihi فيه wazidna وزدنا minhu. منه. Tell me first kalima. بس كلمة لا إله إلا الله وحده لا First شريك. kalima. بس كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله. Second kalima. أشهد أن محمدا Ashhadu عبده. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. wa ashhadu anna أشهد أن Muhammadan. محمدا عبده ورسوله. Third kalima. بس كلمة Third say subhanallahi سبحان الله walhamdulillahi والحمد لله wala ilaha ولا إله illallahu إلا الله wallahu akbar الله أكبر. wala hawla لا حول wala quwwata ولا قوة illa billah إلا بالله hil aliyyil العلي hil aliyyil العلي azim.
عظيم. سبحان الله سبحان الله والحمد لله والحمد لله ولا إله ولا إله إلا الله وإلا الله والله أكبر والله أكبر. ولا حول لا حول ولا قوة ولا قوة إلا بالله إلا بالله العلي العظيم العلي العظيم. العلي العلي العظيم. العظيم. So shall we start Qaida lesson? Yes. Okay, so start it. همزة فتحة با فتحة با عبا دال جبل فتحة دن أبدا وقفا أبدا. Next. همزة فتحة ها فتحة أها دال جبل ضمة أحدا وقفا أحد. Next. همزة فتحة قاف فتحة قا أخو ذال فتحة ذا أخذ وقفا أخو وقفا. وقفا أخذ. Next. همزة فتحة ذا قصدي أذي نون فتحة أذن وقفا أذن. Next. همزة فتحة ميم فتحة أما را فتحة را أمر وقفا أمر. همزة فتحة نون فتحة نون. أنا نون ألف فتحة أنا را فتحة را. Where is Ra? همزة فتحة نون ألف فتحة أنا أنا با فتحة با قا قشقي بخيل لام فتحة لا بخيل وقفا بخيل. با فتحة با را فتحة را فتحة را برا تا دبل قصرات برارات وقفا برارا. Recite it again. با فتحة با را فتحة را فتحة را برا تا Barawaya. You have read that too, Ra. Barara. برارا Now let's. تا Ta. تا دبل قصرات برارات وقفا برا. Repeat it again. با فتحة با را فتحة را فتحة را برارا تا دبل كسرات مرارات وقفا بررا. جيم فتحة جا عين فتحة جع لام فتحة لا جعل وقفا جعل. جيم فتحة جا ميم فتحة جمع عين فتحة جمع وقفا جمع. ح فتحة ح سين فتحة س حسا حسا. The last letter is دال فتحة حسد وقفا حسد.
ها فتحة شين فتحة عشر را فتحة را حشر وقفا حشر قاف فتحة ق شين كسرة شين كسرة. Every day you are reading wrong this one. Shin kasra sound is شن no. Let me show you. Read it this one. شين فتحة شين كسرة Yeah, shin kasra. شي Very good. That one is شين كسرة then شين كسرة يا فتحة يا وقفا make a sound first. Repeat it again with spelling. قاف فتحة ق شين كسرة Shin kasra. شين Shin kasra shi. شين كسرة Repeat 5 times. Shin kasra shi. Shin kasra shi. Shin kasra shi. I have شين told you كسرة also shin kasra sound is shi. شين كسرة شين كسرة شين كسرة شين كسرة شين كسرة شين كسرة Now شين repeat with كسرة spelling. قاف فتحة ق شين كسرة شين Shin kasra shi. شين كسرة Hmm? يا فتحة يا كشية وقفا كشي Repeat it again. قاف فتحة ق شين كسرة يا فتحة يا كشية وقفا كشي Very good. Now don't forget, okay? قاف فتحة ق لام فتحة لا قال قاف فتحة ق قلق وقفا قلق Very good. Is it la? If you will read this one correct, then I will give you a heart. Yeah, read it. قادمق Very good. Then لام كسر لا lam kasra. لي Very good. Join them. قولي قاف فتحة ق قلق وقفا قلق No, kha. Look at the kha. What is upon the kha? وقفا قلق Repeat with spelling. قادمق Hmm? قادمق لام كسر لي قولي قاف فتحة ق قلق وقفا قولي Very good. Very good. Very good. Very good. Nice. You are good girl. Really? Yeah. It's for you, okay? This 4. Look at I have gave you 4 heart. Are you happy? Yeah. Okay, now read next one. Zal fatha za, ذال فتحة ذا kaf fatha ka, قاف فتحة ق zaka, ذكاء ra fatha ra, را فتحة را zakara, ذكر وقفا waqfan, ذكر zal fatha za, ذال فتحة ذا kaf fatha ka, كاف فتحة ق zaka, ذكاء zaka, ذكاء ra fatha ra.
را فتحة ذا را فتحة را. را فتحة را ذكر ذكر وقفا. وقفا ذكر Very good. Now read next one. را فتحة را. را فتحة را فا فتحة فا. فا فتحة فا عين رفع رفع عين فتحة ع. عين فتحة ع رفع رفع وقفا. وقفا رفع رفع را فتحة را. را فتحة را فا فتحة فا. فا فتحة فا رفع ورفع رفع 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 عين فتحة ع. عين فتحة ع رفع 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 وقفا. وقفا رفع Very good. ذال فتحة ذا. دال فتحة دا كاف فتحة كا. كاف فتحة قا را ذكا ذكا. ذكا را. را فتحة را ذكر وقفا ذكر Well done. را فتحة را. را فتحة را فا فا م. فا فتحة فا ذكر رفع رفع عين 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 فتحة رفع رفع. رفع وقفا رفع Very good. So is that enough for today? yes Okay. Assalamu alaikum. Bye.